اليوم حجرب المانجو أول مرة، يلا نجربها مع بعض. أنا بعرف موديلها هيك بالفيديوهات، لنشوف هلا كيف بده يكون موديلها بالحقيقة. wow، رح أعمل هي الحركة. إن شاء الله تزبط هي الحركة. والله زبطت. طعمتها مثل المانجا. هي الطرف الثاني. شوفوا البذرة قديش كبيرة. هلا بدي اطلع البذرة، بس كيف؟ اذبح ايدي طرية لانه والبذرة اكبر من مستقبلي. شوفوا البذرة قديش كبيرة. هي هي كلياتها البذرة.